والبنات، السلام عليكم البنات. ولا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على خير الأنام. البنات اليوم جيتكم راني نوجد في حشيش كويرات. شوفوا البنات، قطعت كاع الحشاوش ودرت الثوم وراني رايحة نقطع هذو حشيش كويرات اللي يديروهم الناس في نواحي تيبازا شرشال، هادو اللي يديروهم في الجزائر الناس يحبوهم بزاف. voilà كويرات، يجيو كويرات هكذا كويره. دوكا راني راح نقطع لهم البصل البنات. شوفوا معايا البنات، هذا البصل راني راح نقطع البصل. voilà البنات، voilà voilà. ودوك بقاو معايا نقطع البصل ونعاود نولي لكم البنات، نعاود نولي لكم ان شاء الله. البنات هاني قطعت كاع البصل ها هو. دوك البنات نكبوه هنايا، دوك نديرو هنا البنات ها هو. دوكا نكبوه كامل هنا. voilà البنات، voilà ها هو البصل تاعنا ها هو. دروق ندير normalement ندير زيت زيتون، انا ما عنديش زيت زيتون، ندير زيت عادية، زيت عادية ان شاء الله. voilà voilà البنات ندير الزيت. انايا ما نديرش بالمغرفه البنات، بصح على جالكم ندير بالمغرفه. je suis obligée ندير بالمغرفه parce que باش الناس يشوفوا voilà الكمية شحال. voilà بسم الله، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة. أنا اللي درت 5 مغارف البنات. ها هم البنات. الحشاوش كاين يديروا bon في الجزائر عندهم الحشيش، حنا هنا في l'étranger ما عندناش assez. انا درت غير درت النعناع ودرت القزبر parce que انا راح ندير العصبان البنات. راني نوجد في العصبان، هذا دوزان تاع العصبان، حندير العصبان. صبت الدواره، شريت الدواره، انا راح ندير العصبان ان شاء الله. ومن بعد ندير لكم فيديو على العصبان. هادو حشيش كويرات، خاطرش puisque شريت الحشيش البنات هنا ماشي كيما في الخارج، في الجزائر ولا في المغرب، في المروك ولا في تونس ولا هنا، c'est pas pareil. هنايا كي تشري تروحي للسوق تلقاي l'occasion الحشاوش، bon تشري كمية كبيرة. انا ندير حشيش كويرات ونفورهم البنات ونخبيهم في ال congélateur، والعصبان كذلك نعصبنو ونديرو في ال congélateur، كي نسحق نجبد لهم ونطيب. voilà البنات بقاو معايا. الملح البنات، الملح انتي واش ياكلوا اهل البيت الملح، انا نحب الملح. الدرسه البنات، هاي الدرسه، درسه حره شوية. ندير voilà شوفوا، ندير مثلا هذه درسه حره بزاف، ندير هكذا مغرفه parce que حره بزاف. البنات ندير العكري aussi، انا نديرها بالعكري حمراء البنات. هذه زريعه القزبر، نحبها بزاف، ريحتها شابه ريحه القزبر. انا الحشاوش كاع نحب ندير les épices تاع هذا زنجبيل البنات، هذا زنجبيل، ندير شوية تاع زنجبيل. هذا فلفل الكحل البنات، aussi فلفل الكحل très bon. هذا كمون البنات، شوية تاع كمون، شوية ماشي بزاف. هذايا الكركم، شوية تاع الكركم ثاني. وهذا البنات هذا الزعتر، الزعتر c'est très très bon pour la santé. كثري ما تقوليش قليل. الزعتر مليح بزاف. voilà ها هم البنات، نخلط كلش مع المكونات هذو كاع، نخلطهم البنات. ها هم نخلط مع الزيت مع كلش، ومن بعد نطلق نشوف الى الزيت ما كاش بزاف نزيد، parce que هو يحب بزاف يكون مزيت، parce que après انا ندير السميد. انا عندي شريت سميد نوعت، دوك نوري لكم ان شاء الله. الزيت نزيد نكب الزيت، زيدي ديري 5 مغارف من الكبار، ومن بعد زيدي اللي عندها زيت الزيتون، اللي عندها مش عارفه، كل واحد وكيفاش. البنات الريحة طالعه ما شاء الله ما شاء الله الريحة. voilà هذا حشيش كويرات يديروهم الناس بالعدس، شريبات تاع العدس. انا ندير في ال congélateur، نفورهم دروق، كي نكمل نفورهم ونديرهم في ال congélateur كي يبردوا. voilà البنات، parce que après يفسد لي هذا القزبر et tout، ما نحبش. voilà البنات شوفوا هذا النوع تاع السميد، ها هو البنات انا شريته هذايا كي شغلت هذا السميد. ها هو البنات، سامحوا لي حليت البواطه. ها هو كيفاش داير، ها هو النوع تاع السميد كيفاش داير. هذايا كي شغلت جاي كي شغل تاع القمح ولا تاع الشعير ولا ما باليش. انا شريته صدتو شريته parce que انا نحب هذا الخشين هو اللي يجي شباب. الكحشيش كبارات يجيو شبان بهذا الخشين البنات. ها هو انا نكثر parce que ندير على حساب الكمية اللي واش ندير حشيش كويرات. وساعات نزيد شوية تاع فرينه كي ما يحبش يشد مليح مليح كي نشم خويتو. شوفوا البنات كي تشوفي الحشيش هذايا غالب على السميد زيدي السميد. اللي عندهم السميد ولا عندهم دقيق تاع الشعير، ولا انايا عندي هذا صدتو رخيص شريت منه البنات. دار الحانوت هنايا دار promo، ça fait j'ai dit pourquoi pas نشري deux paquets. شريت deux paquets. ها هي البنات، ها يعني درت un paquet complet، kilo complet درتو parce que après ما نحبوش عجين، ما نحبوش يتعجن، نحبو يقعد متمسك روحو. voilà البنات ها هي نخلطي، ومن بعد ندخل له الماء، نزيد نشرب له الماء باش يشد مليح. ها هي البنات، ها هو كيفاش يكون النوع تاع الكويرات. ها هم البنات. après انتي تذوقي الملح تاعك الا جا مليح، ذوقي كلش. انا راني نوري لك المقادير واش ندير. الحشاوش نتوما واش عندكم، كل واحد واش عنده في بلادو. حنا هنايا ماشي ماناش في بلادنا، يعني في الجزائر نقول لك عندي الفليو، عندي ما عنديش. انا اللي عندي les épices درتهم، الحشاوش. après les épices ثاني واش عندك، كاين اللي ما يديروش، يديروا غير الملح ويديروا حشيش كويرات، لانه هما déjà هما الله يبارك. voilà هما déjà فيهم منافع الحشاوش، يعني تقدري ما ديريش كاع les épices هادو، تقدري ما ديري والو. voilà البنات انا نشربهم شوية parce que باش هذاك السميد يشد. كي نكورهم نزيد لهم شوية تاع فرينه، ندخلها لهم. انا نزيد لهم شوية تاع فرينه باش يشد لي، باش الكويره ما تنحليش. يجيو روعه يا البنات، يجيو روعه، يجيو روعه. دوك ندير بيه فيه الكسكاس يسخن باش يغلي، باش نوري لكم كيفاش نحطهم يفوروا ان شاء الله. دوك نزيد لهم شوية تاع فرينه ونزيد لهم شوية تاع الماء. باش يشرب هذا السميد، باش يشرب مليح. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش كي نزيد لهم شوية تاع فرينه يحكموا. الله المستعان. بقاو معايا البنات، بقاو معايا. voilà البنات، راني زدت لهم الفرينة، شوفوا باش يحكموا، انا باش يحكموا لي كي نعجنهم باش يحكموا بالفرينه. voilà هكذا باش يحكموا لي مليح. voilà البنات، هاهم البنات، هاهم كي تشوفوهم ما حبوش يشدوا هكذا زيدوا لهم، parce que شوف نزيد لهم شوية فرينه parce que ما حبوش يحكموا. شوف voilà voilà البنات، voilà نزيد لهم شوية فرينه. voilà هاهم هاهم البنات، هم كيفاش. هاهم البنات، من بعد تحكم الحبة. ها هي كيفاش تولي. انا نحبهم هكذا الحشيش. voilà البنات، دوك نولي لكم البنات. البنات راني وليت لكم. voilà ها هي الحبة كيفاش تولي البنات. ها هي دوك نحطها في الكسكاس. ها هي نعجن هكذا ونحط في الكسكاس هكذا، نلم نحط في الكسكاس والماء راه يغلي، وندير كويرات هكذا نكور البنات. voilà voilà البنات، ومن بعد سامحوا لي، ومن بعد كل وحده واش تحب. كاين اللي تحب دير العدس، كاين اللي تحب دير منش عارفه انايا الشوربة هكذاك simple، كل وحده باش تحب. كاين اللي تحب يحبوا ياكلوه هكذاك، حنا نحبوه بالعدس كيما انا راجلي يحبوه كيما الشراشله، ناس شرشال يديروه بالعدس بالشوربه تاع العدس. voilà هذه هي اختكم من بريطانيا، راهي دير لكم في حشيش كبيرات. voilà البنات، ابقاو معايا نوري لكم كي يبدا يفور. voilà نديروهم يفوروا كيما نديروا الطعام يفور، كيما نديروا الكسكس الكسكسي. voilà البنات، اليوم نهار تاع العجاجن، اليوم نهار تاع العجاجن. اليوم le repos تاعي خلاص، كملت الخياطة، راحت لعند مواليها اي دورتها حشيش كويرات، parce que البنات انا نخدم ما عنديش الوقت، et quand je travaille j'ai pas le temps. وقت الخدمة ما عنديش الوقت باش نخدم في الدار، صافي كي نخرج لبرا نكون مشغولة. Je peux pas il faut que soit tout en ordre في الدار، نطيب نحط، ومن بعد كي ندخل للدار ندخل جيعانه، ندخل عيانه، نحب نطيب قباله، ندير الحاجات نكونوا واجدين، نجبد برك نجبد ويلا على بركة الله. البنات هذو هما حشيش الكويرات. شوفوا يا البنات، انا نحب هكذا، انا نحب الطياب التقليدي، الطياب اللي موالينا كانوا بكري كلش. احنا دروق في هذا الوقت الناس تشري غير من ال restaurant، تاكل برا. ما نكذبش عليكم يا البنات، انا نكون برا نشوف الناس ياكلوا، نجوز على les terrasses، نشوفهم، بصح ما تجينيش الحال. نحب ناكل ماكله داري، نحب ماكله الدار يا البنات. وحنا الخواتات الكل ولفنا هذا العادة تاع يمانا الله يرحمها، طبايع تاع يمانا، voilà، ماكلتها، لبستها، حطتها، هدرتها، كلش كلش البنات. هذه هي وهذا هو. والله يرحم والدينا اللي حيين الله يرحمهم، واللي موتى الله يرحمهم كذلك. هذه هي. واحد الاخت قالت لي تاثرتي بزاف، تهضري بزاف على يماك. سمحوا لي يا البنات ولا نهضر بزاف على يما، parce que يما خلات لي اثار، خلات لي واحد الحاجة vraiment ما قدرتش. سبحان الله، ما نامنش ساعات، يا ربي استغفر الله، مانيش نواسي نعصي، لكن ساعات نقول بالك شغلت يما مازالت حيه، شغلت نتفكرها، نتفكر هدرتها، نتفكر. سبحان الله العظيم يا البنات، هذا الشيء عجيب، سبحان الله، والله غير عجيب عجيب عجيب. الله يرحمك يا يما ويوسع عليك، خليتي لنا غير هدرتك وكلامك. شوفوا البنات، نحب انا هاد الحشاوش، نحب بزاف هاد الحشاوش، نلمهم ونديرهم هكذا. voilà البنات، ها هو الكسكاس، ها هو الكسكاس، ها هو. شوفوا البنات الكسكاس، راني راح نحطو يفور ان شاء الله. دوك نولي لكم البنات، دوك نشلل يدي ونولي لكم البنات بيفيه. voilà.